امل. شفت كثرتي من الخدمة في الدار، ياك لاباس؟ مالك؟ عمر، نيت انا باغا نهضر معك واحد الموضوع. قلت هذه هي المناسبة. دابا صاحبتي صوفيا، عرفتيها؟ صوفيا صاحبتي خرجت من خدمتها وحلت شركة الإنتاج. هي هذاك الشيء ديال كينتجوا الأفلام والمسلسلات والإشهارات وداك الشيء ديال السينما والتلفازة. من بعد ومحتاجة شي واحد يوقف معاها ويعاونها في la comptabilité، ياك؟ وانا قلت ما تلقاش حسن مني، وانا نيت اصلا ديك الخدمة ما بقيتش حاملاها، وقلت صافي لا دابا غير باش نفهم، كتقصدي انك تعطي الاستقالة في هذه الخدمة اللي انت فيها جديدة، ياك؟ صافي. تستقلي استقل وتخدمي مع صاحبتك في هذا الشيء هذا. انت معاها comptabilité معاها. انت حماقيتي. علاش حماقيتي؟ حماقيتي ان اي واحد سوي غادي يفكر انه ما يمكنش لي انا نخلي واحد الخدمة اللي عندي فيها الاعوام والاعوام ومخلصتها مضمونه وحقوقها مضمونه ونفرط فيها باش نمشي لواحد خدمة اخرى اللي مازال ما معروف فيها لا الساس لا الراس. عمر، شحال من مرة كنقول لك انا داك البيرو ما بقيتش قادرة نستحمل فيه الشعرة، ما بقيتش كندخل تما كنبغي نتخنق، كنبغي نطرطق. داك ال patron ما بقيتش كنبغي نشوفو، هذيك الخدمة اللي كيعطيوها لي فوق راسي ما بقيتش كنقدر نقيسها، ما بقيتش. وبغيت نعاون صاحبتي ما فيها باس، بغيت نعاونها ونوقف معاها، شنو فيها؟ هي توقفيها على رجليها وحنا حشين لنا الركابي. علاش عمر انت هكا pessimiste؟ علاش كتشوف غير الخايب ديما ما تتفائلش؟ علاش؟ راه انا منطقي، انا واحد الانسان يفكر بالمنطق. راه هادشي اللي كتقولي راه ما يمكنش، راه ما منوش. علاش ما منوش؟ علاش ما تقولش راه peut-être الخير جاي القدام، peut-être غادي نخدم شي حاجة احسن من ديك الخدمة؟ كتحلمي، هادشي كله حلم. واخا، والنفسية ديالي ما كتشعرش بها، ما كنقول لك وكنعاود نقول لك انا عييت، ما فهمتيهاش. حنت كسوله، حنت ما فيك ما يخدم. قول باغي تبقاي مريحه، لان الا خليت هاد الخدمة attention نقول لك من دابا، كنحذرك نقول لك من دابا غتخلي هاد الخدمة هادي اشنو غادي يطرا؟ واحد النهار غديري faillite، غادي ما تلقاش الخدمة وما غاديش نلقاو باش نخلصوا التريتات، ما غنلقاوش باش نخلصوا الدراري من دراسهم، وغتشتت هاد العش وغنطلقك. شنو قلتي؟